اجتني هدية من يوتيوب، حنفتح الهدية معاكم. Wow! بس قبل ما نفتحها شو يعملوا؟ اشتركوا بالقناة. Wow! ضلي عم بستنى هاي الهدية أشهر، يعني راسلوني يوتيوب إنه حيبعتوا لي إياها ومن وقتها عم بعد الأيام. يلا نبلش. يلا. أنا ما بحب أفتح الهدايا بشكل مرتب، أنا هيك بحب أشتغل. أوه ألمها. في قلم Sharpie. يوتيوب. جاهزة ألمها؟ شو فيه؟ Yearbook. هذا ال yearbook تبع يوتيوب. بتعرفوا كيف لما نكون بالمدرسة بعدين دائما بآخر السنة في كتاب بيكون فيه صور كل حدا؟ شو كاتبين هون؟ هيلا TV موجودة. هيلا TV. ألما متحمسة؟ اسم القناة مرحبا هيلا TV. بدأت مسيرتك في يوتيوب في سنة 25 شهر 6 2013، يعني صرنا بالضبط قد ايش؟ 4 سنين. Wow ألما صار لي 4 سنين على يوتيوب. بلشت امتى؟ لما كنت بالجامعة، مو؟ ايه. لنستذكر بعض أهم وأجمل اللحظات التي شهدتها قناتك. شغلة وقعت ما بعرف وين المفروض تكون، بس Bookmark. Wow. حققت قناتك شعبية واسعة في المملكة العربية السعودية والعراق والجزائر. Wow، تحية كثير كثير كبيرة لهالبلدان، وشكرا كثير كثير على دعمكم. شو كمان؟ أول فيديو نزلته على قناتي أساسيات لبس، يعني اللي كل بنت لازم يكون عندها إياهم، wardrobe essentials. كان فيديو بالإنجليزي. أنا بلشت قناتي نزلت فيديوهات بالإنجليزي، تذكري؟ Yeah. Isn't that so cool? You know what I'm talking about? شي سنة وبعدين قلبت للعربي، قررت إني أعمل شي 1 year؟ 400 مليون مشاهدة. طبعا هاي من لما كان بدهم يعطوني الكتاب يمكن او شيء، بس هلا نحن عندنا اكثر من 660 مليون مشاهدة. Wow، انتم رهيبين. هلا هون كاتبين اللحظة الاهم كانت بتاريخ 21/5 سنة 2016. هذا كان لما وصلنا شو؟ مليون مشترك. Wow، خبيتي لي وشي. Wow، wow، يوتيوب 16 16. يلا دقوا. سعي في ترسيخ مبادئ المساواة بين الجنسين. لقيت حالي. هاي صورة القناة. شكرا كثير كثير على دعمكم كل هالسنين على يوتيوب. احلى سنين بحياتي قضيتها معاكم، وكثير كثير متحمسين انا والما للشغلات اللي رح نعملكم اياها. ترقبوا، ومتحمسه لسنوات جديده معاكم كمان، و نحبكم. Bye bye. يلا bye. Sorry boo. Bye. غاطوا على وشي، لا تشتركوا بقناتي.